بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم وصلنا موديل 11 قطعه، برغو جوا حديد، سكة هايدروليك، هذا بلوك fiber، صبغ كله حراري، سكة حديد، صبغ حراري، انارة بالميز تواليت، عندك هاي الزاوية، هذا ميز تواليت، هذا ميز مال شاشة، كنتور 8 ابواب، 8 ابواب، الجام ماله برونزي، الجام ماله برونزي، عندك هذا صبغ حراري الابواب، الظهر ماله بلوك مو fiber، السرير مالته بعد ميز مال احذية ما شادينه، هذا الملحق، السرير مالته مخزن، سرير مخزن حديد، ضمان 5 سنوات، فتح وشد. يوجد توصيل الى جميع المحافظات، العنوان بغداد، مدينة الصدر، سوق الحي، معرض ابو اسير الساعدي.